السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معي في قناة نجوم ومشاهير. المرجو الاشتراك والضغط على جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد. رسالة قصيرة لبعض الناس اللي مازال كيصيفطوا لي بعض الرسائل شوية جريحه اللي كيقولوا على الشكل ديالي انني كنشبه البابا الله يرحمه، بابا بوشعيب شكره، انني ما كنديرش المكياج، انني ما كنديرش الزيف، ما كنديرش الدرع، انني عندي 54 عام وباغيه نقرا، فين باغا نوصل. الله يهديكم، راه كل واحد فينا عنده واحد الهدف في الحياة، كل واحد شنو كيعجبو. انا شخصيا هاد الساعة هادي بما انني عندي بعض المشاكل الصحية وانني كننسى بزاف، كنقول في هاد السن نحاول نحقق هاد الحلم ديالي هو القراية. ايه راه كل وحده فينا يمكن لها دير اي حاجة اللي بغات، وكل وحده فينا راها واحد الحلم معين. كاين اللي تبارك الله يمكن ليها واخا ما تكونش قارية بزاف، كيمكن ليها دير شي حاجة اللي كتعجبها، خياطة، طبخ، اي حاجة يمكن ليها دير، ويمكن ليها تفنن فيه ليها، ويمكن ليها تكون عندها قصة نجاح. ممكن راه اي واحد يمكن ليه يدير بزاف ديال الحوايج، خصو يكون شي ديال الصحة، والله العظيم ثقوا بيا. ثانيا شتي القضية ديال الزين ولا هذا الزين فعال، راه ماشي الشكل، والله العظيم راه الناس شوية غادي تفهموا. ثالثا كيقول لي وراه شي راه مشى دار زراعة الشعر دابا يهرب عليك. واش كتظنوا كاع اللي غادي يمشي يدير الزراعة غادي يهرب على مراته ولا غادي يخليها ولا غادي؟ non، راه اللي بغى يهرب غادي يهرب، واخا يكون مزوج مع شنو نقول لك الزين ديال بانو. لا كان ولد الناس ولا كان باغي يشوف حاجة اخرى، راه ما غاديش تقدري تشدي الراجل. عافاكم راه ماشي بالزين، والله العظيم راه شنو نقول لكم، بالكلام الطيب، بالمعامله الطيبة، بالاحترام. انا كنظن هو سر نجاح بزاف ديال العلاقات الزوجية، و bien sûr خص يكون داكشي متبادل، ماشي المراة مسكينه كضرب تماره وكدير كلشي والراجل السي السيد، لا لا لا، خص يكون داكشي متبادل. انا نصيحة، قبلوا عليا بتجاعيدي بشعري بحالتي حاله، فهمتيني؟ وعافاكم حاولوا غير تفهموا انني دابا الان كنحاول نقرا ونحقق هذا الحلم ديالي اللي كنت كنتمناه منذ سنين، هو انني نتعلم شي حاجة جديدة، فهمتيني؟ كنديروا اي حاجة، راه دابا sur internet، راه اللي بغى يتعلم شي لغة، اللي بغى يتعلم اي حاجة راه كاينه sur internet. Donc الله يعاونكم وشكرا لكم كاملين، والله يحفظ ماماتكم. واش غنقول لكم، والله يحفظنا كاملين، والله يعطينا صحيحتنا، هذا هو المهم. Bye bye. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، ما تنساونيش من اللايكات ديالكم فضلا وليس امرا. الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله.